Search it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, start, format it, touch it. قصي، تعرفهم العشرة المبشرين بالجنة؟ أبي هكا تو لا إيه. شكون؟ شو اسمه؟ اتباع باك نحكي فيه في القهوة. لحظة اسمه لا باش تقول لي فيهم زاد. رجعنا الكذب. لا ماكش تصدقني كي العادة. ماكش تصدقني. علاش باش نحشم أنا؟ هنا نوصلوا للشارع نسألوا العباد. ياه يا خويا اختارنا انا شارع نتاعك تو برد ودنيا واحد شبيك نزيلف مازلت كي رجعت من المرضى شبيك يا خويا. نهبطوا نسألوا العباد. نهبطوا. لا لحظة صح. باش نسألك. نجم نسألك شوية أسئلة؟ تفضل. لا يا خويا. السؤال الأول، أعطيني لاعب تنس معروف. في نادال. نادال. أحسن لاعب في التاريخ حسب رأيك؟ حسب رأيي بيلي. بيلي، باهي. على بيلي. شكون اللاعب الملقب بالجوهرة السوداء؟ الجوهرة السوداء، الجوهرة السوداء. ولا ما نعرف. نبدلوا ال mode نتاع الأسئلة الأسئلة الدينية تو. باهي. في أي عام ولد الرسول صلى الله عليه وسلم؟ أي عام ولد الرسول صلى الله عليه وسلم؟ والله علمي علمك. واضح. من هي مرضعة محمد؟ مرضعة محمد زاد الله أعلم. عارفة وسيط. سلام خويا الغالي. سلام. نجم نسألك شوية أسئلة في الثقافة؟ لا ركز معايا ركز معايا ركز معايا خويا الغالي. وذا شكون؟ كي علمي علمك نجم نسألك أنا تو، أنا جايك على باش نسألك يا خويا. اش دخلني فيه؟ باهي. تفهم شوية في الكورة وفي الحكاية هذوكم؟ ظاهر حيد لطفو برا أمريكا. باهي سميه ثلاثة لاعبين من الأرسنال. مسعود أوزيل. هاي؟ مسعود. مسعود إيه ركز معايا. ولوكاس توريرا يظهر. شكون؟ لوكاس توريرا. هاي. اوه شكون اخر واحد اخر؟ هذا شكون هذاك؟ جيرو في تشيلسي. جيرو تو كان يلعب مع الارسنال. بريك. باهي سمي لي لاعب تنس معروف. أنس جابر. أنس جابر يا ودي ركز معايا يرحم بوك. أنس جابر باهي OK. سمي لي احسن يرحم بوك. لدرجة باش حاب يتصور. سمي لي يا معلم راه نكلم فيك يرحم بوك. ركز معايا شوية. سمي لي احسن لاعب في التاريخ. مش مشكل. سمي لي اقوى مدرب ولا مدرب ترجي حاليا تونسي. مدرب ترجي حاليا تونسي اللي راني فيهم هذاك اللي راني فيهم. يفدلوك هذاك يفدلك. جاوب صحيح اكبس روحك. باهي. اعطيني الاسم الحقيقي نتاع ابو بكر الصديق. يا ودي ركز معايا يرحم بوك. تليفوني. ايش عليك فيك ركز معايا. ما نعرفوش. ما تعرفوش يا ودي هات التليفون. باهي ما تعرفوش. قل شكون انت ساعة؟ خيبنا في بعضنا تليفون ما حبش يعطيهولي. عسلامة. عسلامة. شنو اسمك؟ يانيس. باهي يانيس، نسألك شوية أسئلة وتجاوبني عليهم. باهي. أعطيني ثلاثة équipe ات تعرفهم. في الكورة. في الكورة. ترجي وبرسا ريال مدريد والفريقي. باهي ميسالش. محمد. باهي. شنو هي أول غزوة في الإسلام؟ غزوة بدر. يعطيك الصحة.